جماعة وعدتكم اقعد بالبيت، بس اغروني اروح على المسبح، فحسبتها وزنتها وطلع الموضوع. بس اسمعوا مركزة معكم والله. صح محمود؟ صح. صح مامي؟ صح. ما شفتوا ال style، هلا بورجيكم ال style اللي لابسته. يا جماعة شوفوا والله بده يعني ارجع على البيت. رحنا على اول مسبح مسكر، رحنا على تاني مسبح رح يسكر بعد ساعة، ولا مسبح بيخلينا وقت اطول من ساعة، فقلنا حرام انه نفوت ساعة بس، حتى تان ما بنقدر نعمل. فما بعرف ليش هيك صار معنا اليوم. هي يا جماعة قلت لكم فقدنا الامل انه نروح، بس اجينا على ال GPR والتقينا باحلى صبية. Hi، يا اسمك بجنن. حبيبة قلبي. يا جماعة بتعرفوا شو عملت؟ اعطتني السيارة اركب فيها pink. محمود اركب بسيارة pink. Yes. اجواء نار وشرار. سيارتي هي. محمود محمود. Okay, how can I drive it? You sit down for a bit. This green one? Yeah, you start. Okay. Red on stop. Okay. Your leg for accelerator and no reverse. Okay, so you follow in this for me. Okay. Okay, so this and where is the ايوه بس قصدي وين الفرام؟ الزرار الاخضر بيشغل والاحمر بيطفي. Okay. ايوه. اتفقنا على اللي بيشغل ويطفي. هنا بتزودي السرعة زي العربية بالظبط. Okay. بتوعي رجل حضرتك بتمشي بالراحة. Okay. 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 مفيش طب brake. وين ما في brake؟ ما في brake في البحر. بس بشيل رجلي بتشيل رجلك، هي بتمشي بالراحة بس. Okay. اي مشكلة طفي من الزر الاحمر. Okay. Okay. مع السلامة. ليه ما عم تمشي؟ والله بطيئة بيسو. عشان نظم السير يا حبيبي. يا عمري انا. Yes تمام. Yes. محمود. لا لا محمود بشرفك، لا محمود يا عمري، لا لا. guys عم نعمل فعاليات ليلية، جبنا ايه راح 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 فعاليات ليلية نار. باتريسيا جابت لنا هاد وقالت لنا